هل سمعت يوما عن الحيوان الذي حير العلماء في تصنيفه؟ إنه البلاتيبوس، مخلوق غريب يجمع صفات لا تجتمع في غيره. يبيض كالحيوانات الزاحفة، ويرضع صغاره كالثدييات، وله منقار كالبطة، ويزحف على بطنه ويعيش بين البر والماء. مخلوق واحد يكسر كل القواعد ويتحدى كل التصنيفات. إنه بكل بساطة من أعجب المخلوقات على وجه الأرض. فسبحان الله الذي خلق فأبدع.